سلام حبيباتي، اليوم حندير معكم ثلاث حاجات. عندنا مغرفه سمن، حبيبه صغيرة تاع بصل، cuisses de poulet، نزيدو عليهم زوج مغارف زيت، وزوج حبيبات كباوه، نحطوهم يتقلاو. بيت ما تقول عليه طبيعي. رفدت هنا 5 سنات ثوم، مغرفه صغيرة تاع ملح، مغرفه عكري، مغرفه فلفل كحل، مغرفه فلفل زريت. دوكا ندير لها مغرفه زيت، مغرفه تاع زيت. نخلطوهم كامل. هذه الدرسه تاعنا. سامحوني، ها هي الدرسه تاعنا. هنا ماما تقلى لي داك الدجاج، نفرق هذيك الدرقه، نقليها معاها. هنا درت جوج مغارف تاع ماء باش ما تحرقليش هذيك الدرسه. وهنا غندير الحميصه حتى تقليها très bien معاهم. هنا مور ما قليتها très bien نزيد لها الماء. هنا درتو في هذيك وين درت الدرسه. هنا هايديك دوك نحطها زيت طيب، نغطي عليها ونخليها طيب برك. هاي شت حاجة أنا مور ما طابت 300 دماء. صحتكم.